السلام عليكم من مطبخ معمار الأكلات العراقية. اليوم عندنا الطرشي التركي اللي طعمه بين الحلا والحموضة، يعني مو مثل طرشينا. مكوناته سهلة وبسيطة. طبعا إذا تشوفون صوتي شوي متغير لأن أنا شوي كنت مريضة، لذلك ما نزلت فيديوهات. يعني تعرضت الوعكة صحية شوية. هسه يعني قدرت أتحرك حتى أصور لكم فيديو وتشوفوا إن شاء الله تستفادوا منه. هذا الطرشي مكوناته سهلة وبسيطة. عندي هنا يعني فلفل حار، هذا هنا غاسلته، فلفل أحمر وفلفل أخضر، طبعا اثنينهم حارات. هنا خيارتين قطعته بهالشكل، هاي شرايح. هنا جزر، هنا عندي ثوم. راح استخدم حامض، خل تفاح، شكر، ملح فقط. وهنا طبعا شيشة او فد علبة ان شاء الله هي راح استخدمها للطرشي. اول خطوة راح اخطوها، اخلط المي او الخل. راح اخلطه اللي اصبه فوق الطرشي. اول خطوة راح هذا خل تفاح، خل تفاح او عنب، خل اسود لا تستخدمون، خل ابيض، خل تفاح، خل عنب استخدموه. هاي هسه انا عندي هذا البطل، تقريبا 3/4 البطل. أنا هنا عندي الشيشة مو كبيرة مالتي، فراح ما أستخدمه كله، يعني تقريبا نقدر نقول نص بطل. استخدمت نص بطل تفاح. راح أستخدم حامض، ثلاث/4 القلاص حامض حتى ينطيني الطعم الحامض. هنا راح اخلي شكر، ملعقة كبيرة او بالاحرى ملعقتين راح احتاجاني، لان هو ميزته هذا الطرشي حلو حامض. هاي ملعقتين كبيرة شكر، هاي مثل ما تباعوها هنا، بس هاي انتبهوا عليها. انا هنا راح استخدم ملح عادي، ملح الاكل اللي بيود. هو انتو اذا الطرشي يطول عندكم، يعني حسبة اسبوعين 3 او شهر، لا تخلون من ملح اللي يعني ملح الطعام اللي بيود. استخدموا الملح الخشن، ملح البحر، ملح الخشن. هذه هسه راح استخدم اني هاي ملعقة طعام، ملعقة ونص طعام ملح، ملعقتين طعام شكر، ملعقة ونص ملح. راح نبدي نذوب المواد سوا. ذوبنا الشكر والملح والحامض والخل. هذا كوب مي فاير، مي حار جدا، حار فاير. هاي ضفته هنا. هسه راح نبدي بالخطوات اللي هي راح نخلي المواد. هنا عندي اخذ من هذا، طبعا اي فلفل، اي نوع فلفل تقدرون تستخدموا اي نوع فلفل. هذا الاحمر وزعوه.
طبعا قدرون تستخدمون اللهانة أو القرنابيط، شنو عندكم ببالكم استخدموه. هسه أنا هنا هذا الفلفل راح أخلي الجزر، إذا حبيتوا الشكل مرتب اعتنوا بتصفية المواد. دي الخيار، طبعا هذا الطرشي ملوحته والحدة مالته أخف من الطرشي مالتنا اللي نسويه بخل التمر. يكون الطرشي مالتنا شوية مالح وطعمه جدا حاد، يعني طعمه كلش قوي. هسه هنا عندي الثوم راح أضيفه، هذا هنا خلوه. إذا تحبون ايش عندكم مواد، هو أزيد شي اللهانة يعني كلش طيبة تصير وياه، اللهانة تنضاف طيبة همينة. هاي نمليه حتى هسه هنا أنا هاي انملت عندي. هسه راح أبدي أملي هذه الخبرة الخط، راح أخذ بالاستكان. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يحتاج يعني، هو هذا مجرد هذا السائل أو الخلطة هذه مالت الحامض والخل، هاي خليتوها عليه، هذه ما يحتاج يعني مثل باقي الطرش نخليه بالملح والمي فترة وبعدين نطلع نخليه بالخل. لا، هذا هو رأسا يعني تخلوه وتبقوا عادة 10 أيام 8 أيام، يعني ينطيني النتيجة والطعم اللي أريده. هسه أنا هنا هذه كملته. إذا تشوفونه هنا كمل. أنا هسه عندي انطرشي، إذا تباعوه شوفوا هنا، هاي بعد كل شي ما أضيف له. هاي هي الإضافات اللي شفتوها قدامكم، اللي هو الخل والمي الفاير والحامض والشكر والملح، نخبطهم يذوبون، بعدين نضيفها للمواد الخضروات وهالشكل هذا. ان شاء الله 8 ايام. انا تقريبا مرة بقى عندي 8 ايام واستعملته كلش طيب، طلع عندي 8 ايام 10 ايام بالزايد. عادة بالشتاء لا، يريد له 15 يوم يلا يستوي وينكال. هسه هذا ان شاء الله 8 ايام، لان الجو شوية بعد حار، 8 ايام طعمه اوكي. ان شاء الله تكونوا استفاديتوا من وصفة اليوم الطرشي التركي من مطبخ معمر الأكلات العراقية. لا تنسون أن تشتركون بالقناة وتشاركون الفيديوهات بصفحاتكم. مع السلامة.